هنا راهي هذا صح السبت كولا c'est bon. Démarra نستنى برك. Bon السلام عليكم. انا في 600 toujours امين مكفرة la deuxième partie تاع ال mur. Voilà خاوتنا هشام، كيفاش هشام؟ هاي ليك هشام îlot 24، îlot 24 هاي ليك ب 0.40 حتى لتحت. Voilà هشام كهريف كملوا هم في les retouches في les postes برك. Poste les équipements. السلام عليكم. هاي ليك هنا نبداو l'aménagement îlot 24. رانا نشوفو délimitaw les امين délimitaw les niveaux هنايا كاع، داروا les pics داروا les pics او جنادير حبوا يسمعوا فيني. هيا خلاص بطلنا. معليش خليني نصور برك l'équipement لي موراك. هيا خلاص هيا. الله يسجيك الله يستركم. السلام عليكم. تصور فيني نبغى صور poste فيني هذاك ولا هذي. ايوا هكا déjà ال moral يطلع fort كاع. ربي يعاونكم. ها وتزيدوا خاوتي. ها الله ربي يعاونكم. Mauvaise l'image floue الله غالب. امينه de toute façon انا نجوزو رانا نصور.